ضج على المنصات في تونس بسبب ظاهرة غريبة رصدوها الناس في الضواحي الجنوبية للعاصمة التونسية، وهي تغير لون مياه البحر إلى الأخضر. يا ناس، هذا بحر حب وقرنين، بالله ثبتوا معايا، الماء أخضر ولا عينيا، معناه أخضروا. كل مرة يصبي حاجة في البحر ما تفهم حتى شيء، أخضروا صخ، أخضروا بالعمل شنو صار، أخضروا. تصوروا انتم ما تصدقوا ولا ما تصدقوش، معناها من الخمج والهم اللي نهار كامل يصبوا فيه في البحر، بحر أخضر أخضر، هذيك هو اللي تركي في عينيك أخضر، فما حتى فين شنو صابين، الله أعلم، ديما الخمج الكل يصبوه لهنا. الفيديو اللي شفتوه متداول بشكل كبير جدا على المنصات، والناس بتقول انه السبب في تغير لون البحر للاخضر والروائح الكريهه اللي جايه منه هو التلوث اللي من فتره بتشهده شواطئ المنطقه، اللي تحولت لمصب لمياه الصرف الصحي ومصالحه للسباحه، واعتبروا موت السلحفاه البحريه اللي موجوده على الشاطئ دليل جديد على التلوث البيئي وتلوث مياه البحر. والاتهامات هذه ردت عليها وزاره الفلاحه والصيد البحري بانه في فريق راح من الوزاره على المكان وعمل معاينة وأخذ عينة من مياه البحر، والوزارة طمنت أن التلوث مو السبب. فالوزارة قالت أن التحاليل المجهرية بينت أن السبب في تحول مياه البحر للون الأخضر هو تكاثر هائل للطحالب الدقيقة اللي معروفة باسم أزهار العوالق النباتية، وهي غير سامة. وقال البيان أن هذه ظاهرة طبيعية وبتصير عشان تغني البيئة البحرية بالمغذيات، وأسباب تزايد تكاثر الطحالب بيكون زيادة درجات الحرارة والاحتباس الحراري. احنا عملنا بحثنا وطلع فعلا في ظاهرة مثل كده في العالم، وفي مسطحات مائية كثيرة تم رصد تحول مياهها للون الأخضر بسبب الطحالب، وفي بعض الأحيان بتكون طحالب ضارة.